عملتها فيا دبوسة الغاز وما لقيتش ال chariot، وانا وحدي في الدار والطنجره على النار، ما لقيت بها وين وليت كلمتك. ثاني كي طلع لي نمروك في التليفون فرحت، بعد كي طلعت الحكاية على دبوس الغاز برجولي تنبزت. عليه تتنبز؟ في بالك باش تعاود تدهن الدار؟ لا، في بالي حبيت تقابلني. قابل فيك الوين؟ ما توحشنيش؟ متوحشك، هذاك اللي مازال. اما البنات توحشوك، كان يربيو عليك الكبده ولا كيفاه؟ وزيد انت من نهار اللي كملت الخدمة ما عملتش حتى تليفون بالكذب. حتى انا برجولية توحشت. تعرف النوتات تاع زين ماشيين ويتيحوا في ال maths وك les études الغلا والكواء، عاد قلت كنت نجم تجي تعاونهم، واللازم في اللازم راهو نخلصك. ايه امانه لطيفة استاذ العربية راه. ايه شنو العربية شنو ال maths في الاخر ما كستي. لا نحكي معاك بالرسمي، ما نفهم شيء في ال maths. ايه هي زاد راهو الحق حتى في العربية ماهيش باهيه برشا. باهي، وقتها تحب نجي نقريها؟ اتو نشوف مع زين بعد الوقت ونكلمك. OK. والله ماني فاهم علاش تعمل في études. ياك طيارة في العربية. أنا طفلة متربية، قالت لي أمي عملت العربية نعمل عربية، كان قالت لي عمل études شنو نعمل études شنو. باهي، هاي نعملوا التمرين اللي بعده. والله زيد راني كرفتها الحكاية وفهمها كل شيء. أخي أمك ويني؟ نعرفش. في بالهاش اللي أنت عندك معايا étude اليوم؟ في بالها حميدة، ما راهو أنا عندي étude مش هي. باهي خلينا نمشي. حميد شي نمشي للسينما تهزني؟ بالله شكون مازال يمشي للسينما؟ قل لي على الفيلم اللي حاجتك بيه تنجيبهولك في DVD. شي اللي عاد انا نحب نمشي للسينما على خاطر عمري ما مشيت للسينما. تحكي بجدك؟ والله يا نتفرج في الافلام بالانترنت على l'ordinateur ولا على التلفزة، اما عمري ما مشيت للسينما. غريبة فيكم ولاد تو. هي على خاطر فما salle نتاع السينما في كل نهج، هاي تهزني ولا؟ باهي فاش تحب تتفرج؟ يا ولدي ما يهمنيش في الفيلم، انا نحب نشوف ال salle نتاع السينما. يشاور امك. امي في الحمام في بيت سخون تليفونها ما يخدمش. مش تو سالتك قلت لي ما تعرفش؟ يا اخي حكاية نساء كل شيء يتقال. سامحني. سماح، هاي باش تهزني ولا؟ برجولية لا علاقة الفرجة بين التلفزة والسينما. شفت؟ تحس الصوت داخل قلبك ولا كيفاه؟ صحيح. ولا عجبك الفيلم؟ يا عايف. نشرب قهوة؟ لا يا بنتي أنا قهوة نتاعكم كريم تحير علينا لازم نكلموها. تتحايل عليا وأنا معاك يا أخي. بطاقة تعريف، بطاقة تعريف. نعم؟ تسمعش، بطاقة تعريف. وانت؟ ما عنديش. قداش عمرك انت؟ 14. شكون هذا اللي معاك؟ راجل خالتي. راجل خالتك؟ راجل خالتها انت؟ اي راجل خالتها. راجل خالتها. اش تعمل طفلة عمرها 14 سنة في السينما مع واحد كيف هكا؟ شنو تعمل في السينما؟ نطلع في روبة؟ نطلع في روبة. فروخ نتاع توا تعلمتوا كنت جرتيم والفساد. قداش بيش كيف؟ يا قداش عملنا احنا؟ راك باهتة فيا قداشني مغروم بالقديم الكل. لا لا كنت نعرف راجل كيفك هكا مغروم بالخردة. كان عنده جراج في اليهودية يبيع في قطاع الكراهب. يا اخي شبيك تضحك؟ انت تو تحب تفهمني كي ياسر ومثقف وانا جاهلة وحجر مكسر كيف ناكس يسوى اكثر من bloc moteur. على عندك شك اللي انت جاهلة؟ لا لا ما عندي شك اللي انا جاهلة، ما عندي شك فيك اللي انت مثقف. لا عاد قاعدة تقارن في الخردة بالموزايك. في بالك اللي احنا في متحف عندنا فيه اكبر collection تاع فسيفساء في العالم؟ وانت في بالك اللي تعمل فيه ريق نتاع étudiant ات؟ normalement راجل كيفك يحب يفيس في منقيله، كرهبه، appartement، مش بحجر الموتى يا ديني. لا لا عاد مش حجر موتى، لا عاد نجم لا ناخذ منقيله لا كرهبه لا appartement. كيفاه؟ تعرف اللي ثم cave في المتحف هذا فيه des collections يوقفوا المخ. Collection printemps-été ولا automne-hiver؟ لا لا collection phénique romaine carthaginoise. شيء يسوى المليارات. مليارات؟ اي برشا مليارات ومهملينهم. كيفاش مهملينهم؟ معناتها في العام يتسرقوا منهم قرابة 80 قطعة. وانت تسرق فيهم؟ لا أنا مقاول. شبيك؟ تعرف احنا وين؟ فين؟ احنا في الحرم لك. ريت الاربع بيوت هذوك؟ شبيهم؟ بتاع الاربع نساء بتاع البي. يا اخي البيت كانوا ياخذوا اربع نساء هما؟ لا، اربع نساء officiels والباقي اقتصاد موازي. انت عاد ماذا بيك كان جينا في عاد البيت، انت هكا عامل petite. تعرف اني نحب على واحدة برك؟ انا ما نعرف حتى شيء. ما له في بالك انا نحب عليك انت. وانا هاني معاك. نحبك تولي مرتي. وما هي بيت من الاربع بيوت باش تعطيني؟ مانيش نفدلك. حسنه تعرس بيا؟ برسوم كيزي بلا تفدلك ما استوعي نمشيو. قلت لك مانيش نفدلك، جاوبني. اتعرس بيا ولا لا؟ انت باين فيك على ثر مخوجوك. هاني نمشيو يزي بلا حكاية فارغة. ماهيش حكاية فارغة، جاوبني. تحب تعرس بيا ولا لا؟ يا علاش راجل كيفك يحب يعرس طفله كيفي انا؟ ممكن خاطر بوهالي. لطيف بالله اخطاني، لا لطيفة لا شيء. يا اخي انت ما تفتنيش عندي عملت. داخله مع زلوك للسينما وتسالش عملت؟ امي راهو سينما، لعبت تمشي تتفرج في فيلم، وانا عمري ما مشيت للسينما. برجولية ما فهمتش شنو اللي صار باش رسينا بحث في المركز وهو ياكل في الضرب. ترهدن عليا انت؟ هي الناس تمشي للسينما باش تتفرج؟ ما يمشيوا له. ما يمشيوش. امي يا اخي غيرت. لا انت الشيء ماشي ويزيد بيك على قدام. برجولية مضروبة فيه ولا؟ يضربك في حيط ان شاء الله. يا اخي قلت لك غيرت، سبيتني وما جاوبتنيش. قلت لك مضروبة فيه سبيتني وما جاوبتنيش. يا على الاقل سب وجاوب. لا ما فهمتش حكايات كيف ما هكا كيفاش ينجموا يجيو على بالك. وانا ما فهمتش كشوله نتاع ال classe في العربية تعمل فتش عربية وقت اللي انا حالها في ال maths. ايه هو حاب يقريك بسم باهي وانا قبلت في بالي باش يعاونك. يلا كي ولات الحكاية هكا مش لازم. كانك علينا مش لازم على الاخر، شريت نعمل فيها على خاطرك. على خاطري؟ والله على خاطرك. يكب. توحشتك. كيف تتوحش فيا وانا ديما بحذاك؟ بحذايا مش بحذايا. بحذاك حتى كي نبدا بايت في البيت اللي في جنبك نبدا نخمم فيك. تكذب. علاش تحبني نكذب؟ في شكون تحبني نخمم؟ تخمم في الصنب نتاعك مثلا. وهلا عندك الحق، نخمم في الصنب، في الخدمة، اش تحبني نعمل؟ هي ما صنب الخدمة هذوكم حجر، اما صنب اللي تخمم فيهم انت الحمودة. ضحك سوني. تقولش علينا نعرفوا بعضنا عندنا شهرين. وقتها كنت تحبني وتضحكني وتخرجني. حتى لتوا. توا لا، ما قعدت كنت تخرجني ساعة ساعة نضحكني بالمساطة نتاعك. أما تحبني لا. براس امك يا سونيا، شكون تحبني نحب؟ الصنب حتى كان فما منهم اصلا يتحبوا هما. مستعرف اللي فما صنب. Bien sûr مستعرف. الصنب بتاع بوك اللي انا نبيع فيهم لسيادته. انا اليوم ما عاد يهمني في شيء. انت بحذايا وذاك اللي يهمني. تعرفش باش نعمل انا توا؟ باش نخطفك. وك البودي جارد نتاعك لو كان يكلمني لما ناكلو ماكله. باش تخطفني كيفاه؟ بال menottes. واش ثم مع ال menottes؟ كل شيء في وقته سي الصادق. اي تخلص l'addition. سقط بيا ثنية ذيك الكل كمان. كان جيت النجم راني شقيت بك الحدود. وعلاه؟ توحشتك ونحبك ليا انا برك. نصب نرجعو كي قبل. كيفاش قبل؟ قبل كنت ضعيف ومنتف وحتى طفلة ما تخزر لك كان انا. والناس الكل يقولوا لي شو معجبك فيه؟ صايب عليك منه. ماهوش صحيح. بوك كنت عاجبه. بابا كنت عاجبه على خاطر فهم اللي تنجم تمشي له افارياته وعاز كنت غا يعملوا معاك صداق مع بنته. زعما النوري خمم هكا؟ النوري ما يخمم كان هكا. هو الوايلم في الفلوس هذه الكل. راهو بوك ماهوش مغروم بشيء. بابا مغروم بلمان الفلوس، اما احنا نلموا في الفلوس عليه. لولدنا عمر الدنيا صعبت. وانا وانتي شنو هي حياتنا؟ الحمد لله يا ربي، نساي كل تتمنى تكون في بلاصتك، الكراهب والفواياجات والقعدات مع مدام فلانه وفلتانه وتحكيو الماشيين باش تعديو les prochaines vacances. واللي نعديوه نتصوروا اكثر من اللي نعديوه في المحواس. اسمع، منين جبتهم ال menottes؟ عجبوك؟ عجبوني، اما تمشيش تربط بيهم حد اخر.